Grammaire, l'adjectif qualificatif. النعت. J'observe et je découvre. نشوفوا الأمثلة. L'eau salée est le constituant des mers et des océans. Les océans sont gigantesques. الماء الموسخ المتسخ est le constituant هو أحد المكونات ديال البحار des mers et des océans ديال المحيطات. Les océans sont gigantesques. المحيطات شاسعة كبيرة بزاف. L'argent reçu الفلوس اللي شدينا de la tombola من السحب ديال القرعة servira تصلح لنا à nettoyer la plage باش نقيو الشاطئ. Les ordures ménagères الأوساخ ديال الكوزينة يعني الأوساخ اللي كتخرج من الدار داك الماء ديال غسيل الماعن وداك ديال التشطاب وداك ديك الأوساخ اللي كيخرج من الدار sont étalées منتشرة sur le sable brun يعني مشتة في الرملة السمراء في الرملة في التراب. La vieille usine pollue beaucoup. المعمل القديم يلوث كثيرا. Heureusement, elle sera fermée à partir du mois prochain. يعني الحمد لله أنه غادي تسد الشهر الجاي. Je manipule et je réfléchis. Que précisent les mots en couleur؟ شنو كيحددوا لنا دوك الكلمات اللي بالألوان؟ مثلا salé, gigantesque, reçu, ménagère, brun, vieille, fermé, prochain. هادو كيحددوا لنا الأسماء اللي قبل منهم. مثلا salé موسخ شنو كيحدد لنا؟ كيحدد لنا الماء النعت ديال الماء. Les océans كي دايرين gigantesque نعت ديال les océans كي دايرين هاد les océans المحيطات كي دايرين كبار بزاف. L'argent إناء فلوس les reçus اللي شدينا reçus اللي شدينا. Les ordures إناء ordures واش ديال الوزينات ولا ديال الطوموبيلات ولا ديال الناس. ménagère يعني اللي كتخرج من الديور. كنقولوا مامون في لو ميناج يعني كدير الشغل ديال الدار وداك الوسخ اللي كيخرج من الدار هو كتسمى لي زوردور ميناجير. اذا كيدير هاد الازبال ديال الدار. سون تيتالي سور لو سابل بران كي داير هاد لو سابل الرمله واش دوغي واش مذهبه واش صفراء. لا الرمله هي تربه سمراء. لا فيي usine هنا المعمل القديم. هنا لاحظتوا بان هنا لادجيكتيف كيجي مور لو نون اللي كيكاليفيه. هنا لادجيكتيف لاحظنا بان جا قبل لو نون. إنا الشارفه إنا هي الشارفه هو المعمل القديم الشارف. لا vieille usine pollue beaucoup. Heureusement elle sera fermée. غادي يتسد à partir du mois prochain. إن شهر ماشي mois précédent là ce mois c'est le mois prochain يعني القادم. Il qualifie des noms. Que précisent les mots كما سولنا les mots en couleur. Il qualifie des noms يعني كيوصفوا لنا أسماء. Comment on les appelle-t-on؟ شنو كنسميو هاد اللي كيوصفوا لنا هاد الأسماء؟ On les appelle des adjectifs qualificatifs. كنسميوهم النعت النعوت les adjectifs qualificatifs. Où sont-ils placés؟ فين كيكونوا غالبا بعد الاسم. Ils sont généralement غالبا placés après le nom qu'ils qualifient. كيكونوا غالبا بعد الاسم اللي كيوصفوه. L'adjectif vieille كما لاحظنا قبيله قلت لكم بان هذيك vieille جات est placée avant le nom. اذا حالات نادره كيكون فيها l'adjectif قبل le nom. Entourant bleu ceux qui font partie d'un groupe nominal. شنو هما اللي كيكونوا مكونين من un groupe nominal؟ كاين salé, reçu, ménagère, brun, vieille au prochain. هادو كيكونوا داخلين في ان جروب نومينال.
دوزو الخامسان. On tout renverse ceux qui sont placés après un verbe d'état. Un stro هاد gigantesque و fermé. إذا النعت اللي غنلاحظو هو أن إما كيجي من بعد الاسم باش كيبين لنا باش كيوصفو لنا، أو كيكون كيوصف لنا واحد الاسم ولكن بمساعدة ديال ان فيرب ديتا، يعني أفعال ديال الحالة، مثلا être، مثلا sembler، مثلا devenir، مثلا كيبينو لنا الحالة شنو كيولي عليها. مثلا il est beau، il est beau هو جميل، هذا جا من مور ان فيرب ديتا être. إذن هذا كيتسمى ان adjectif qualificatif attribut. attribut كيكونوا بمساعدة ديال واحد الفعل ديال الحالة. observe bien chaque adjectif avec quoi s'accorde-t-il. كما قلنا بأن الادجيكتيف كيتبع النعت يتبع منعوته، يعني كيتبعو في التذكير وفي التأنيث وفي الجمع وفي الإفراد. مثلا صالي s'accorde avec l'eau، l'eau مؤنث، صالي زدناها او ديال التأنيث. جيغانتسك جمع المحيطات شاسعة ولا واسعة، s'accorde avec les océans. كون كان ان اوسيان ما تكونش عندها اس، ملي كاين المحيطات اذا عندها اس. relève un adjectif qualificatif qui a la forme d'un participe passé. من دوك اللي عندنا بالحمر هذا عنده الشكل ديال participe passé، يعني فعل في participe passé. وراه شفنا البارتيسيب باسي في الباسي كومبوزي ملي درنا الدرس ديال باسي كومبوزي. c'est le mot reçu. مثلا j'ai reçu، tu as reçu، elle a reçu، c'est un participe passé كيكون يقدر نستعملوه حتى هو كنعت كadjectif qualificatif. je retiens. L'adjectif qualificatif est un mot qui précise les caractéristiques d'un nom ou d'un pronom. النعت هو كلمة اللي كتحدد لنا المميزات ولا الخصائص ديال اسم قبلها ولا ضمير. مثلا رشيد اي بو، بو راه كتحدد لنا زوين، راه كتحدد لنا الصفات ديال رشيد. اذا هذا بريسيز لي كاركتيرستيك دان نون. من كنقولوا إلي بو يعني هذاك الضمير هو جميل، يعني ذاك الضمير هو اللي كنحددوا الخصائص ديالو، فهمت؟ اذا هذه شنو نقصدوا بها هنا، واش ان نون ولا ان برونون، لان ذاك البرونون يقدر كيعوض لنا لو نون. اكزامبل cette voiture rouge est sale. هانت لا فواتور هل سي ان نون. شنو لي زادجيكتيف اللي كيحدوها؟ هو انها حمراء، كي دايره الطوموبيل حمراء وموسخه. هذا راه كيوضح لنا ان نون كي داير، هاد لو نون ديال الفواتير كي دايره انها حمراء وموسخه. هنا ان برونون il est propre هو نظيف. اذا هاد نظيف كيحدد لنا الخاصيات ديال هاد هو شنو هو، الله اعلم، فهمت؟ ما عرفناش شكون هو اللي نظيف، واش القسم، واش كذا، واش كذا، واش. l'adjectif qualificatif peut être placé avant. قلنا بان النعت ممكن يجي قبل من الاسم اللي كيحدو، وغالبا كيكون بعد الاسم اللي كيحدو. après ou loin du nom. يقدر يكون لاصق، ماشي ضروري يكون لاصق عليه، يعني يقدر يكون قبل منه، يقدر يكون موراه مباشره، ويقدر يكون بعيد عليه. دي برونون كي كاليفي مثلا il s'accorde en genre et en nombre. هو كيتفق فاش في لو جونغ يعني مذكر ولا مؤنث، ونو نومبر يعني العدد واش مفرد ولا جمع، افيك لو نون او لو برونون كي كاليفي، مع داك الشيء، مع داك المنعوت ديالو. قلنا هاد الشيء. l'adjectif qualificatif épithète fait partie d'un groupe nominal. هاد l'adjectif qualificatif كاينين جوج، اما épithète وتا épithète فيه الابوزي ولا هذيك، ولكن ما دايرينها لكمش هنا اذا ما يسولكمش فيها. اذا l'adjectif qualificatif كيتنقسم لجوج، épithète ولا attribut. attribut ديما كيكون قبل منه واحد الفعل، ان فيرب ديتا. عقلوا عليها باش تفرقوا ما بين l'épithète والattribut.
ليبيتيت كيكون مباشرة كيوصف لنا الاسم بدون مساعدة ديال ان فيرب ديتا. l'adjectif qualificatif épithète fait partie d'un هو ضمن مجموعة اسمية elle est généralement placée هو غالبا كيكون محطوط لاصق على لو نون كي كاليفي اما كيكون قبل منه او موراه وقليل في كيكون بعيد عليه. مثلا لا فيي اوزين هنا هو جا قبل منه اوزين هي اللي كنوصفوها كي دايره قديمه شارفه. l'adjectif qualificatif qui est placé après un verbe d'état هذا l'adjectif النعت اللي كيكون من بعد واحد الفعل ديال من افعال الحاله مثلا être اكون paraître أبدو sembler أبدو كذلك devenir أصبحت rester بقيت est appelé attribué هذه أفعال اللي كيوصفوا لنا الحالة ديال الواحد وكنسميو هاد l'adjectif اللي كيجي موراهم attribut du sujet بحال تقول خبر ديال المبتدأ. exemple les océans sont gigantesques ولكن لا حيدنا هاد الصون غيولي épithète. لاحظ مزيان ملي هذا الفعل هو اللي ما ردو اتريبي لا حيدنا هاد الصون اللي قلنا لي زوسيون جيغونتيسك غيولي هذا adjectif qualificatif épithète خلينا هاد الصون غيولي اتريبي. عقلوا على هاد المسألة مزيان. Le participe passé est souvent employé comme un adjectif qualificatif. مثلا هاد l'argent reçu راه شفناها قبيله l'argent اللي شديتي من الطومبوله هاد reçu راه ماشي verbe راه في الاصل ديالو فيرب ولكن البارتيسيب باسي ملي درناه في هذه الحاله هذه الفلوس اللي تشدت يعني كيوصف لنا الفلوس اين فلوس فيها. واضح؟ je m'entraîne entoure les adjectifs qualificatifs et indique leur fonction. دورنا على النعوت وبينا الدور ديالهم واش اتريبيو ولا ابيتيت كيما شرحنا قبيله ووريناكم ساهله كيفاش تفرقوا بيناتهم. entoure les adjectifs qualificatifs et indique leur fonction. Le verre laisse passer la lumière. الكاس le verre ou الجاج أنا كيقصدوا به الجاج laisse passer كيخلي يدوز الضوء la lumière car elle est transparente لأنه شفاف. إذا هاد الشفاف راه نعت ولكن كتلاحظوا اش كيوصف لنا كيوصف لنا هاد إيل هو يعني المقصود به لو فيغ ولكن جا مفارقهم واحد لو فيرب هو لو فيرب être c'est un verbe d'état. إذن هذا راه adjectif qualificatif attribut. Le verbe peut être isolant يعني يكون عازل فهمت isolant عازل راح تابع تاني لو فيرب être يعني attribut عقل car il protège لأنه يحمي du froid من البرد et atténue le bruit وكينقص من الصداع. propre نقي il ne garde pas les odeurs ما كيخليش الروائح. propre راه هو adjectif qualificatif هذا épithète و apposé لأن كاين عنده الفاصلة هذا من بعد نشرحوها. aujourd'hui اليوم on sait le rendre très résistant. اليوم ممكن عرفنا أن نردوه très résistant يعني كي يتحمل كثيرا. إذن هنا transparent attribut كما قلنا قبيله علاش لأنه جا مور un verbe d'état. isolant attribut لأنه جا مور un verbe d'état. propre épithète لأنه جا ما كاينش فيرب اللي سبقو. résistant attribut très résistant le rendre جا مور un verbe. هنا associe chaque nom à l'adjectif qualificatif qui convient. كل كلمة
كل اسم عربطوه بالنعت ديالو المناسب. une rivière بحيرة، واش غتكون أذكياء ولا خضراء ولا سريعة ولا أنقياء ولا باردة؟ une rivière فخواض، قلنا زدنا هاد او لأنها مؤنث، rivière مؤنث، فخواض مؤنث. لا قلنا ان فلوف نهر نديرو فخوا نحيدو لها او. une voiture rapide، une voiture rapide سيارة سريعة. des rues جمع، كتلاحظ بأنها des rues جمع. propre تهي جمع. des écoliers تلاميذ. intelligent intelligent هي جمع اس اس. une oasis واحة. verdoyante درنا لها او خضراء. لا قلنا مثلا ان جاردان نقولوا هنا verdoyant بلا او. اذا هنا كنلاحظوا بان l'adjectif qualificatif et s'accorde avec le nom qui qualifie، يعني كيتفق مع المنعوت ديالو. souligne les adjectifs qualificatifs en précisant leur fonction. هنا في كل جملة نشوفو l'adjectif qualificatif نسطرو عليه ونحددو المهمة ديالو، الدور ديالو ولا النوع ديالو. une douce lumière bleutée éclaire la ville. تلاحظ une douce lumière، إذا فين هو الاسم اللي كنوصفوه؟ هي لا lumière، الضوء هو اللي كنوصفوه انه خفيف دوس خفيف. بلوتي الزرق. éclair يضيء المدينة، يعني البولات زورق وهادي الضوء ديالهم ماشي مجهد ما كيضرش في العين، هادي كتضوي المدينة. إذا هاد لا لوميير كي دايرة دوس وبلوتي. واش كاينه بيناتهم كيفرقهم شي فيرب ديتا؟ ما كاينش فيرب ديتا. اذا ce sont des adjectifs qualificatifs épithètes. واضح؟ ندوزو اللي موراها. les petites filles semblent tristes. الفتيات الصغيرات يبدون حزينات، كيبين عليهم بأنهم قلقات. ها هو ان فيرب ديتا سومبل. إذا تريست راها. اتريبي لأن جات مور سومبل. بوتيت مع في ماشي اتريبي، راها ايبيتيت لأنها منها ليها. لاحظتوا الفرق؟ شوف هذا المثال مزيان. لي بوتيت في ما بيناتهمش ان فيرب ديتا، إذا هذا إبيتيت. هذه تريست موراها مور ان فيرب ديتا مع فرقها مع في، إذا سي ان adjectif qualificatif attribué. Ces nouveaux verres sont incassables. Ces nouveaux هاد الكيسان جداد ما كيتهرسوش. إذا الكيسان هما اللي كنوصفوهم انهم جداد نوفو. انكاسابل ما كيتهرسوش. إذا نوفو ما بيناتهمش ان فيرب ديتا، راه إبيتيت بحال اللي شفنا الفوق. انكاسابل مور ان فيرب ديتا سون إلي اتريبي. عقلو مزيان. لي زونسيان امبلويي يعني الموظفين القدام غاست سيرفيابل كيبقاو دائما خدومين. إذا أونسيان أمبلويي، أونسيان راها إبيتيت لاصقة مع داك الاسم اللي كتحدو مع المنعوت ديالو، النعت لاصق على المنعوت. سيرفيابل أتريبي لأنه جاءت مور هاد لو فيرب ديتا غاست. نفس الشيء هنا. لا بلاج polluée redevient propre après le nettoyage. الشاطئ الملوث، هاي الملوث لاصقة مع الشاطئ، إذا هذا إبيتيت. redevient يعني لا بلاج redevient propre، راه مفروق propre مفروقة بان فيرب ديتا مع لا بلاج، إذا راها اتريبي. عقلو مزيان بعد التنظيف، ابخي لو نتوايج بعد التنظيف. Place les deux adjectifs mis entre parenthèses, l'un avant le nom, l'autre après.
هنا ما عندكش شي قاعده، يعطيك دوز ادجيكتيف، قال لك واحد تحطو لي قبل لو نون واحد موراه. هنا كاينه على حساب شنو كيجيك ثقيل. مثلا اون، وعندك هنا فيل، هنا انيمي يعني محركه مزيان، غروند كبيره. شنو انت كيبان لك ثقيل؟ واش تقدر تقول اون انيمي فيل غروند؟ اذا شنو اللي كيجيك مناسب؟ هي اون غروند فيل انيمي. هنا يعطيك ثاني نفس الشيء، عاطيك ان وعاطيك شومان وعطيك موراه قبل منه ادجيكتيف وموراه ادجيكتيف، وعطيك هاد جوج اختيارات. كيقول لك انت شنو غتسبق، شنو كيجيك عادي، شنو ما كيجيكش ثقيل. واش غنقولوا ان دروا شومان لون، ولا غنقولوا ان لون شومان دروا؟ اذا الصحيحه هي ان لون شومان دروا، طريق طويله ومسرحه مقاده. هنا بي، دو جولي صوندال نوف، عندك هنا نوف وعندك جولي وعندك صنادل زوينين وجداد، هذا غنسبقو زوينين. دو جولي صوندال نوف، مع جينا ثقيله نقولو دو نوف صوندال جولي. اون بيل فواتور روج، هنا عندنا روج وعندنا بيل، غنسبقو بيل على روج، روج غتجي مور فواتور.